تشاهدون في هذا العدد من جلسة ونساء. أحيانا حبنا لمكان أو شخص أو تعلق به أكثر يصبح مرض. موضوعنا اليوم هو تعلق المرض. الإنسان هذاك ما يقدرش يحس روحه كأنه ما يقدرش يتنفس قدام هذاك الإنسان، حتى الأم مع ابنها ولا مع بنتها. بلادنا شابة في كل فصول، وراح نتعرفوا على أفضل الأماكن السياحية لفصل الشتاء. Donc نديو معنا les vélos، نروحوا للغابة ونديرو bien sûr ونديرو l'activité ديالنا كيما نديرو ثاني VTT Alger by night، نديرو circuit في Alger في الليل. روحه المرحة تعرفنا عليها في العديد من البرامج وزاد تألق أكثر وأكثر في Le Meilleur Pâtissier. معنا اليوم مهدي أجاوت ضيفنا. شوفي، عندي je suis un Algérien وعندي شو صح منفتح cool، بصح عندي واحد le côté très algérien نفاجئك نكون. جلسة ونساء نهار 3 29 تاع العشية على شروق تيفي.